زمان اول ما فيسبوك بقى موجود يعني ويوتيوب بعديه، كان كل منصه من المنصات بتاعت السوشيال ميديا لها يعني بنسميها competitive advantage، لها ميزتها التنافسيه. فيسبوك كان بتاع الكلام بس، وبعدين يوتيوب بتاع الفيديوهات بس، تويتر بتاع الكلام القصير المختصر، كانش عليه فيديوز حتى. ايه اللي حصل في الدنيا؟ فيسبوك بقى عليه ووتش شبه اليوتيوب، وبقى عليه ريلز شبه التيك توك، والتيك توك بقى بينشر صور زي الفيسبوك، وبعد كده اليوتيوب بقى عليه بوستس عاديه، كلام او صور في الكوميونتي بتاع اليوتيوب شانل بتاعتك. فتحس كده ان الدنيا اتضربت في الخلاط، وبقى مفيش بقى اختلافات ما بين مواقع التواصل الاجتماعي وبعضها. انا بسمي ده التيكتوكايزيشن اوف ذا سوشيال ميديا، اللي هو ان كل مواقع التواصل الاجتماعي لما التيك توك ظهر وبيتقدم فيه الفيديوهات القصيره قلبوا زيه، وبعدين بقى هو بيعمل زيه. وده بيخلي الحقيقه ان التيك توك هو اللي عنده الفرص اكبر للنمو، عشان هو ماتشنج اكتر مع السرعه اللي بيعيش بيها الاجيال الجديده حياتهم. فحتى مهما حاول فيسبوك ويوتيوب ان هم يقلدوا التيك توك، طب ما كنت كل واحد يفضل متميز.